سالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، فيديو اللي زوين بزاف واللي حنا كملي كنحماقوا عليه هما الفيديوهات ديال الروتين. دونك فكما كنشارك معكم ديما، كل مره كنشارك معكم الروتين مختلف، ولكن اليوم غنشارك معكم الروتين ديالي قبل وبعد استحمام كما تكونوا شفتوا من العنوان. فكما كتعرفوا ديجا سبق لي وشاركت معكم هذا الروتين هذا، ولكن فصل ديال الشتاء. هذه المره غنشارك معكم ديال فصل الصيف. كما كنعرفوا في الصيف يعني كنوليو ندوشوا بزاف، مع كنعرقوا مع بزاف د الحوايج، من بعد كنوليو نشوفوا بلي الشعر ديالنا كيتضرر لينا، يعني ما حدنا كنستعملوا مثلا شامبو يوميا، لو كور ديالنا حتى هو. داكشي علاش غادي نشارك معكم اليوم هذا الروتين هذا، ويلا درتوه ويلا طبقتوه كما غنشاركو معكم. واخا الصهد واخا يكون مع شنو ما غادي تدوشوا من 3 ايام حيت هكا غادي يبقى لو كور ديالكم نقي، وغادي تهناو من بزاف ديال الحوايج اللي نتوما كتحسوا براسكم باللي خصكم تدوشوا. دونك الا كنتو باقي ما اشتركتوش في القناه، اول حاجه غادي تهبطوا دابا تشتركوا ليا في القناه حيت واخيرا غادي لاشين كطلع، وهذا الشيء كامل بالفضل ديالكم، بالتشجيع ديالكم ليا وبلي ميساج ديالكم زوينين اللي كيزيدوا يحمسوني. وبصراحه بغيت نقول لكم شكرا بزاف، وما كانش نخرج لكم التليفون ونبوسكم، ولكن غير بالله. المهم غنبدا لكم اول حاجه اللي هو الروتين قبل الاستحمام. فكما كتعرفوا انا شعري وكما غيكون كيبان لكم يلاه دوشت غير البارح ودرت الزيوت، ما كاينلاش نعاود نديرهم دابا حيت غادي نستقي غير ضر شعري. ولكن اهم حاجه هي نشاركوا معكم نتوما ونشارك معكم هاد الزيوت هادو اللي كندير باش هكا تاخذوهم وتستعملوهم، حيت انا كيبان لي بلي هاد الزيوت هادو مهمين وضروري خص يكونوا عند اي بنت، لان واحد الزيوت اللي هما كينفعوا بزاف. غادي ندير لكم باول حاجه وهي الزيت ديال الكوكو. دونك كما كتعرفوا البنات، الزيت ديال الكوكو من الزيوت اللي هي عندها بزاف د الفوائد وعندها بزاف د المنافع على الشعر. اول حاجه كترطب الشعر، ثاني حاجه كتقلل من لي بوينت، ثالث حاجه كتعطي واحد اللمعان في الشعر ديالكم. بالنسبه للطريقه اللي كنستعمل بها انا زيت الكوك، وكما ديجا راني شاركت معكم تقريبا البنات بزاف ديال المرات، كناخذ زيت الكوك وكندهنو هنايا لي لونغور صافي، ما كنديروش لي غاسين، ماشي كنشقق به، كنديرو غير هنايا هاد البلايص هادو اللي كيكونوا متضرين بزاف، حيت هنايا الزغبه كتكون يلاه نايضه. والا كنا بغينا نديرو شي زيوت خصنا نديرو شي زيت اللي يكون كينوض لينا الخلفه، كيقوي لينا الشعر بزاف د الحوايج. اما زيت الكوك فهو كيرطب، كيحمي الشعر، كيعطيه لمعان، كينقص لينا من هاد لي بوينت، يعني خصنا نستعملوه غير في التحت صافي. مره كندير زيت الكوك ومره كندير زيت الارغان، واللي شاركتو معكم البنات هاد زيت الارغان اش نقول لكم، هذا بالضبط يعني كما كنعرفوا ملي كنمشيو لاكادي ولا بحال هكا كتاخذوا زيت الارغان من العصاره، كتاخذوه على حقه وطريقه، كيكون طبيعي 100%، وهذا حتى هو طبيعي 100%. يعني واخا ما غاديش تلقاوه في البلايص ديال اللي كيبيعوا الارغان وداكشي، هذا كاين في كارفور، الثمن ديالو داير تقريبا ديك 70 درهم، رائع بزاف. بالنسبه لي انا فكناخذو وكنستعملو لشعري وكنشقق به، حيتاش عنده بزاف د المنافع، وفيه حتى فيتامين او، وفيه بزاف ديال لي فيتامين اللي كيقويو لينا الزغبه ديالنا. وتقدروا مثلا تاخذوا زيت ارغان وزيت السمسم وتحركوهم بجوج وتستعملوهم للشعر ديالكم. دونك هذا الشيء اللي كاين دابا غادي ندوزو نمشي ندوش اول حاجه، ونشارك معكم شنو كندير في الدوش وشنو كندير قبل، شنو كندير ملي كنخرج من الدوش. وخليكم مع الفيديو ديالنا ديال اليوم، لا تنساوش ديروا لايك قبل ما نبداو الفيديو. اي سي بارتي. نبداو باول حاجه غنشارك معكم الطريقه ديالي في الكوماج اللي كنقادر راسي في الدار، اللي سولتوني عليه بزاف. فكما شفتوا كناخذ قرعه ديال الزاج وكنعمرها بسكر سنيده، ومن بعد كناخذ بيان سور الزيت ديال جونسون، خصوصا هاد الغوزيه هادي، وغادي ندير منها 3 ديال المعالق كبار على حسب نتوما الكونتيتي اللي درتو ديال سنيده عندكم ميزانكم. ومن بعد غادي ناخذ جيل دوش وغادي ندير 2 معالق كبار من باندوش، باش هكا يخلي فيه ديك الريحه اللي زوينه ويجينا يسهل علينا ديك العمليه ديال الكوماج. وبصراحه ما نقول لكم شحال زوين هذا الكوماج هذا. وها نتوما كما كتشوفوا لا تيكستور ديالو ملي كنحركو كيفاش كيكون.
دابا دخلت ناخذ دوش ديالي وغنبداو باول حاجه. هي غادي نشارك معكم شامبوان ديالي بونتين عنايه ملكيه للتلف. هذا البنات بصراحه زوين بزاف، يعني ننصحكم انكم تاخذوه، خصوصا يعني البنات اللي كيبغيو يحسوا بشعرهم رطب وفي واحد النعومه ويبقى لهم هكا رطيب، يستعملوا هذا الشامبوان هذا. وغادي نحاول نشارك معكم الطريقه كيفاش انا كنغسل شعري. يعني اول حاجه كنبداو نغسلوا الجذور ولا الفروه د الراس، هي الاولى اكثر بلاصه اللي كيكونوا عندنا فيها الزيوت. عاد اخر حاجه كنخليوهم لي لونغور وكنغسلوهم، اصلا هما يعني البقايا ديال الشامبوان كتهبط عليهم وكيتنظفوا راسهم. ودابا غادي ندوزو ل 3 مينوت ميراكل اللي حتى هو ديال بونتين. بصراحه 3 مينوت ميراكل هذا مكليش نتفرق عليه، انا خايده ديال ضد تساقط الشعر. بصراحه البنات واعر بزاف، واحد لابري شامبوان اللي زوين يوم كتستعملوا كتحسوا بشعركم ولا لكم في واحد الملمس حريري بزاف. والطريقه ديال الاستعمال كما كنقول لكم ديما كنبداو من لي لونغور ديال الشعر، ما كنديروش نهائيا الفروه د الراس، فقط كنديروا لي لونغور وكنديروا كاع ديك الكميه اللي كتكون ديال لابري شامبوان. عاد داكشي اللي كيبقى لينا في يدينا كما شفتوا كنديروه من الفوق باش هكا ما يكونوش عندنا دوك شنيتفات وبزاف د الحوايج. واهم حاجه اللي غادي نبغي نهضر لكم عليها هي انكم تغسلوا شعركم بالماء اللي يكون فاتر بزاف باش ما يطيح لكم شعركم بواحد النسبه اللي كثيره. دونك دابا غادي ندير لو جيل دوش، وبغيت نشارك معكم هاد جوج هادو د نيفيا، واحد ديال الورد وهذا ديال الليمون. بصراحه واعر بزاف ومنعش لواحد الدرجه ما تصوروهاش. هذا ديال الورد الريحه ديالو يعني خفيفه، وديال الليمون الريحه ديالو كتعطي واحد الانتعاش. ودابا غادي نشارك معكم الكوماج اللي صايبت معكم. بصراحه البنات هذا الكوماج هذا اللي غنبغي نقول لكم بلي احسن كوماج تقدروا انكم تقادوه نتوما، و يعطيكم واحد الملمع اللي زوين، واحد الرطوبه اللي واعره بزاف. وكما كتشوفوا الطريقه اللي كنستعملوا انا فيها، فكنبقى ندير واحد الحركات اللي دائرين وما نحردوش ثاني لو كور ديالنا، غير هكا بشويه باش نحاولوا نقشروا الخلايا الميته اللي كيكونوا في الجلد ديالنا. وبصراحه الريزولطا شوفوا الفرق كيفاش كيخلي اللحم في واحد لابغيونس وكيبقى رطيب بزاف بحال دهني ليه اون كريم هيدراتونت. دونك من بعد ما ساليت الدوش ديالي دابا غادي ناخذ هنايا ما ورد والقطين، غادي نستعملو كتونر باش ننظف به وجهي، نحيد منه البقايا سواء الماكياج ولا البقايا ديال بزاف ديال الحوايج اللي كيكونوا على وجهنا. ومن الاحسن انكم يعني تستعملوا اي تونر عندكم في الدار. المهم هذه المرحله اللي مهمه بزاف، خصوصا يعني انا غادي نحيد الشعر الزائد، غادي نحيد جوفي من وجهي، فضروري الوجه خصو يكون منظف. وبيان سور غادي نستعمل جل لوفيرا وهاد لي غازوار هادو باش نحيد جوفي. جو سي با الناس واش مزيان نحيد جوفي باللي غازوار، حيتاش بصراحه لا سيغ ديرنييرمون وليت كنديرها كتنوض لي الحساسيه في وجهي. دونك ارتحيت هاد لي غازوار. الا كانت عندكم شي فكره ما تنساوش تفيدوني. وصافي بالنسبه لهاد لي غازوار اللي كنحيد هما هادو ديال 15 درهم، كيكون الموس ديالهم بحال هاد الشكل، ما كيكونوش يعني بحال السنان ديال الفرشيطه، كيكونوا هكا غادي نيشان. كناخذ شويه ديال الجل لوفيرا وكنجيو على المنطقه اللي غادي نبغيو نحيدو منها الشعر الزائد باش هكا تسهل لنا العمليه. وبيان سور ضروري اننا خصنا نعقموهم قبل ما نستعملوهم. وصافي كما كتشوفوا الطريقه يعني كنهبط من الفوق وانا هابطه لتحت، وغير بشويه ما نحاولوش اننا نديرو شي حركه باش ما نجرحوش اللحم ديالنا، ونبقاو غاديين هكا بهاد العمليه من الفوق لتحت حتى نحسوا بان حيدنا كاع الشعر الزائد. ودابا اخر مرحله هي اننا خصنا نطفو وجهنا، فغنستعمل انا هذا الغسول هذا ديال سيتافيل اللي ديجا شاركت معكم البنات في الفيديوهات السابقه، من غير الفيديو ديال لا روش بوزي حيت عطيتكم الراي ديالي في المنتوجات وفي المنتوجات ديالهم كاملين. مي انا كنستعمل حاليا سيتافيل ديال البشره الدهنيه والعاديه. هذا البنات بصراحه ننصحكم انكم تجربوه، خصوصا يعني اللي عنده المسامات وعنده الحبيبات كيطلقوا لهم الزيوت، هذا زوين بزاف. وبيان سور اهم حاجه هي انني كما العاده وكما مولفه تشوفوا كنغسلوا بلا باغي ديالي ديال فوريو. ندوزو المرحله ديال الترطيب، وكما انكم تعودتوا تشوفوا انني كنستعمل زيت ديال جونسون بزاف البنات، يعني بزاف ضروري ولفت لواحد الدرجه ما تصوروهاش، لقيت عليها واحد الراحه اللي زوينه في الترطيب ديال لو كور ديالنا، كتخلي لكم الحيم ديالكم بحال ديال لي بيبي. وبصراحه راه فيها بزاف دوينات، فيها الخضراء والغوز والموف وكاملين عندي، ولكن الموف هي اكثر وحده كترطب لي لو كور ديالي وكتخلي فيه واحد الريحه اللي كتحمق البنات. دونك ننصحكم انكم تاخذوا هاد جونسون هادي. من بعد جونسون فكناخذ لا كريم هيدراتونت ديال فيكتوريا سيكريت. فبصراحه كما راني قلت لكم فيديو اللي قبل انني ما بقيتش كنستعمل هادو اللي فيهم البارفان هادشي، ولكن حيتاش الفيديو يعني كنبارطاجيه معكم نتوما فخصني نشارك معكم نتوما هادشي اللي خصكم تاخذوا. بالنسبه لهاد فيكتوريا سيكريت هادي البنات الريحه ديالها خفيفه بزاف ديال الصيف، واحد الريحه اللي اش نقول لكم مريحه جدا جدا، زوينه ريحتها وكترطب مزيان. يعني ما نقول لكمش الكميه باش كترطب
راه بزاف من تقريبا هذه من احسن لي كريم هيدراتونط اللي جربت انا. الثمن ديالها فهو داير 180 درهم كما كتسولوني ديما. جوست ابري فكناخذ سبراي ديال لو كور اللي حتى هي ديال فيكتوريا سيكريت اللي خايده انا، هذه ديال الاناناس، والمهم الريحه ديالها فريش بزاف، هكا شويه سيترون. هذه البنات بصراحه منعشه، يعني اون فوا كتخرجي من الدوش كتكون خاصك شي حاجه باش توقدي، كترشي هاد السبراي هادي كتحسي براسك صافي عندك واحد لينيرجي. دونك نصحكم انكم تاخذوا هاد فيكتوريا سيكريت خصوصا اللي كيكونوا اوريجينال. والثمن ديالها فهو داير حتى هو ب 180 درهم، وغادي تلقاوها بيان سور غير في لي سيت في انستغرام اللي كيجيبوا لكم ليفريزون حتى للدار، ولا في فيكتوريا سيكريت في البلاصه اللي غتكون فيها. دابا جبت البيجامه ديالي، وبيان سور ضروري اننا خصنا نديرو ديودورون غولو مع هاد الصهد هذا. فانا خديت ديرنييرمون هذه ديال نافتا، وبصراحه يعني باقي ما جربتهاش مزيان، مي غنجربها غنقول لكم الراي ديالي فيها. غير هي باش عجبتني ان فيها زيرو ديال الكول، دونك فوالا مي غادي نجربها غنقول لكم واش سي فري كتحيد العرق ولا لا. من بعد غادي ندير هاد ديودورون ديال ايفيدونس، هذه بصراحه ما كنديرهاش يعني من تحت الابطين، فقط كنرشها على الحويجه ديالي باش تبقى فيهم واحد الترويحه اللي زوينه، وريحتها اوسي كما كتعرفوا خفيفه. واهم حاجه يا البنات هي انكم ملي تخرجوا من الدوش ديروا لكم احسن عطر، يعني العطر المفضل عندكم ديروه ملي تخرجوا من الدوش، حيت كتحسوا بواحد السعاده اللي ما يمكنش. انا بصراحه بحال هكا داكشي علاش اختاريت ندير العطر ديال العود مود. كما كتعرفوا انا الريحه ديال العود البنات كتحمقني، خصوصا العطر هذا العود مود فهو واحد العطر اللي يصدع. دونك دابا اول حاجه غادي ندير الحب ديالي اللي هو بديل الزيت ديال بونتين. هذا البنات بصراحه نقول لكم واحد البديل الزيت الواعر. شوفوا الكونتيتي اللي كندير، يعني ما كنديرش بزاف غير واحد شويه، وكنديرها على لي لونغور باش هكا تخليهم ليا مسرحين ويبانوا بحال يعني ما يبانوش مشنتفين، كيخليهم رطيبين بزاف. ويعني نصحكم انكم ضروري ديروا هذه المرحله هذه من مورا الدوش. اي صافي جوست ابري دابا غندوزو المرحله ديال ترطيب الوجه ديالنا، واللي هي مرحله اللي مهمه وما خصناش ديما نساوها، ضروري. فغنبدا باول حاجه غادي ندير السيروم ديالي ديال زيت ارغان اللي ديجا كنشاركو معكم، وغنحاول نتيبوتي هكا غير بيديا باش يرطب ليا وجهي مزيان. بصراحه البنات ننصحكم انكم ديما يكون عندكم زيت ارغان في الدار حيت مهم بزاف. من بعد غادي ندير سوان دو جور ديالي ديال نيفيا، اون كريم هيدراتونط ديال لا بولي سيش، وفيها اوسي اس بي اف 15 كتحمي لكم البشره ديالكم حتى من الشمس. وبصراحه الترطيب ديالها جد عالي، تقدروا تستعملوها بوحدها بلا ما ديروا السيروم د ارغان، ولكن انا حيت غنبقى غير في الدار فمن الاحسن انني نحس بوجهي ادغطي ليا مزيان. من بعد غادي ندير ليكران سولي ديالي ديال يوسيرين. هذا البنات بصراحه كما قلت لكم فيديو اللي قبل احسن اكران جربت، واللي غنبقى نقولها ونعاودها من احسن لي زيكران اللي جربت من غير لا روش بوزاي وبزاف ديال لي زيكران اخرين. هذا بنات زوين، الطبقه ديالو كتحسوا بها خفيفه على وجهكم. وكما قلت في كومونتير البنت قالت لي باللي خصني ندير غير معلقه صغيره، وشكرا بزاف على النصيحه ديالك حيت غادي نولي ندير بها. وبصراحه يعني زوين بزاف وكيخلي لكم وجهكم محمي من الشمس، وغير كونتيتي قليله كتحسوا بها يعني مدجوره على وجهكم كامل، فنصحكم انكم تاخذوه. وبيان سور ما نساوش اننا نرطبوا الرجيلات ديالنا وليديات ديالنا باش ما يتمشقوش. يعني ننصحكم انكم تكون عندكم فازلين تستعملوها رجليكم وليدياتكم اوسي لضفيراتكم شفيراتكم، كتقويهم مزيان البنات وزوينه بزاف. فللاسف كما كتشوفوا راه تقادت ليا بالحق، باقي ليا فيها واحد شويه كنهزو. من بعد غادي ندير من مورا فازلين هذا السيروم هذا اللي خايده انا على حسب مثلا الضفر اللي كتكون فيه السوسه. راكم عارفين هذا المشكل هذا كيوقع بزاف، مثلا في الضفر كتلقاي شي سوسه ولا شي حاجه. باش نعالجو كنت خديت هذا السيروم هذا من فينسي، جو سي با واش غادي تلقاوه ولا لا، ولكن راه البنات زوين بزاف السوسه. كنستعملوا مثلا شي جوج سيمانات بحال هكا ولا سيمانه كتحسي بسوسه مشات. ومن بعد كنرطب رجيلاتي بهاد لا كريم ديال فيني اللي الثمن ديالها رخيص البنات، ما فايتش 13 درهم، زوينه بزاف الترطيب. والشكل ديالها هي كريمي بزاف وخفيفه على رجيلات ديالكم، كتخليهم مرطبين وفيهم ريحه زوينه. يعني ضروري خصها تكون عندكم هذه ما تفوتوهاش. ومن بعد اخر مرحله هي ندهن يدياتي بلو بيتي مارسيل. هاد لا كريم هذه اش نقول لكم واعره، كتبقى 24 ساعه الترطيب ديالها، الريحه ديالها كتحمق، واحد الريحه ديال الانوثه، الريحه ديال واحد الحاجه راه في شكل. يعني ضروري البنات خصكم ديروا هذه المرحله هذه. دونك دابا البنات من بعد ما سالينا كلشي كما راني شاركت معكم مرحله بمرحله، فكان هذا هو الروتين ديالي البنات انا قبل وبعد الحمام. ضروري البنات نكونوا كنعتنيو
بالجسم ديالنا، بالبشره ديالنا، بالشعر ديالنا، بالشمس وبزاف ديال العوامل. دونك نتمنى ان هذا الفيديو ديال اليوم تكونوا استفدتوا منه ويكون نال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم ما تنساوش تشجعوني باللايك ديالكم، خليو لي كومونتير بحال اش تبغيو تشوفوا في الفيديو الجاي. قولوا لي شنو اللي عجبكم، شنو اللي ما عجبكم، شي حاجه بغيتو تسولوا عليها، المهم اي حاجه. وما تنساوش دخلوا عندي الانستغرام حيت هو اهم حاجه هو الانستغرام. الا ما دخلتوش عندي الانستغرام راكم ما درتو حتى شي حاجه. دونك صافي هادشي اللي كاين. نتلاقاو في فيديو جديد. غرو بيجو ليكم كاملين.